أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دعاء قنوت اللهم إنا نستعينك ونستغفرك نؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ولا نخلع ونترك من يفجر اللهم إياك نعبد وعليك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونعفد وإليك نسعى ونعفد ونرجو رحمتك ونعفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق إن عذابك بالكفار ملحق